في شخصين مهمين رجعوا السعوديه امبارح. الشخص الاولاني هو النائب العام السعودي بعد ما خلص تحقيقات في تركيا في اهم قضيه شغل الراي العام العالمي. الصحفيين بره قاعدين مستنيينه يخرج بوثائق بادله بمستندات اي حاجه تجاوب على تساؤلاتهم. الراجل بقى خرج قدامهم بالكراتين دي، شويه حلويات كده فضلت خيركم على شويه شوكولاتات على حبه مكسرات، اللي هو خاشقجي مات الله يرحمه والحي يبقى من الميت. ذنبهم ايه الاولاد اللي مستنيين بابا في السعوديه يكسر بخاطرهم عشان خاطركم يعني؟ بس الحقيقه مش هو ده الراجل المهم اللي انا اقصده. الراجل التاني المهم اللي رجع هو الامير احمد بن عبد العزيز ال سعود، اللي هو اخو الملك سلمان واللي رفض يبايع محمد بن سلمان ولي للعهد، وكمان ساب المملكه وراح عاش في بريطانيا وله تصريحات ضد سلمان وابنه. والراجل رجع بحمايه امريكيه بريطانيه تضمن له ان بن سلمان ما يجيش ناحيته. حكايته ايه بقى وليه رجع وايه المتوقع؟ تعالوا نتعرف على السديريين واحنا نعرف الحكايه. يلا بينا يلا بينا. أثناء تأسيس المملكة العربية السعودية في عشرينيات القرن الماضي قامت حروب كتير، واعتمد الملك المؤسس عبد العزيز آل سعود على بعض زعماء القبائل اللي ساندوه وقتها لحد ما سيطر على كامل الجزيرة العربية. وكان من ضمن الزعماء دول واحد اسمه أحمد ابن محمد السديري، وكان دايما أهل القبائل في المناطق دي بيحبوا يأكدوا على علاقاتهم بين بعض بالنسب، فده يتجوز بنت ده وده ياخد أخت ده. الملك عبد العزيز بقى اتجوز حصة بنت أحمد ابن محمد السديري، وطبعا ما كانتش الجوازة الوحيدة. الراجل بيشتغل ملك يا اخوانا وما عندوش مشاكل في الجهاز والشقه والكلام الفاضي بتاعنا ده. اتجوز كتير يا مؤمن. حسب المصادر اللي انا شفتها فالراجل اتجوز 40 مره. ايوه زي ما سمعت كده الرقم صحيح، 40 مره، 4 في 10. وعندي اسماء الزوجات ونسبهم كمان. يا عم قول بسم الله ما شاء الله. هو المرحوم يعني عشان كان شقي شويه نقوم نحسده؟ طبعا ما جمعش ال 40 مره واحده، كان بيتجوز ويطلق ويتجوز ويطلق ويتجوز غيرها وكده يعني. بس هو انجاز يحسب للراجل برضه. 40 خلف منهم 24 بنت و36 ولد اللي هم اصبحوا فيما بعد امراء وملوك آل سعود. اللي يهمنا في ال60 بني ادم دول ولاد حصه السديري. حصه لوحدها خلفت 16 من عبد العزيز، اتوفى منهم 4 وهم صغيرين، 3 بنات وولد، واتفضل 12، 7 ولاد و5 بنات. اما الاولاد فدول فهد بن عبد العزيز، سلطان بن عبد العزيز، عبد الرحمن بن عبد العزيز، تركي بن عبد العزيز، نايف بن عبد العزيز، سلمان بن عبد العزيز، احمد بن عبد العزيز. ودول اسمهم السديريون السبعه، ودول سموهم في الكتب السديريين عشان دول اولاد عبد العزيز من حصه بنت احمد السديري، وعشان يبرز لك تحديدا تسلط الفرع ده من ابناء عبد العزيز على باقي الامراء ومحاولاتهم التاريخيه للاستحواذ على السلطه. احنا عارفين ان السعوديه ما فيهاش دستور بيقول امين راح فين وحسين بيجي منين، بس في حاجه اسمها وثيقه الحكم او الاوامر الملكيه. يعني لما تحب تسال مين اللي هيحكم وبناء على ايه هيحكم هتلاقي الفقره دي في وشك. نظام الحكم في المملكه العربيه السعوديه ملكي، يكون الحكم في ابناء الملك المؤسس عبد العزيز بن عبد الرحمن الفيصل آل سعود وابناء الابناء، ويبايع الاصلح منهم للحكم على كتاب الله تعالى وسنه رسوله صلى الله عليه وسلم. خلي بالك ان اولاد عبد العزيز الكتير دول اتجوزوا وخلفوا، اولادهم اتجوزوا وخلفوا، واحفادهم كمان اتجوزوا وخلفوا، يعني دلوقتي وصلوا لاكتر من عشرات الالاف. فمين فيهم اللي هيحكم؟ من الاخر كده العمليه بتبقى ماشيه بالحب، وبيبقى لها مؤشرات من قبلها وبتبقى باينه يعني برضه. يعني كانت مثلا للاكبر سنا والاكثر نفوذا واللي بيتعين في المناصب الهامه او ولايه العهد، يعني بتبقى في مؤشرات كده بتقول لك ان فلان ده هو اللي هيبقى الملك القادم. والكلام ده فضل شغال لحد اول واحد من اولاد حصه اللي هم السديريين وصل للحكم، اللي هو الملك فهد بن عبد العزيز في 13 يونيو سنه 1982. بس خد بالك برضه الملك اللي قبله اللي هو الملك خالد اللي ما كانش من السديريين كان حاجه كده زي الملك سلمان، لا بيهش ولا بينش، وكان فهد السديري هو ولي عهد، وهو برضه اللي كان سايق الليله كلها لحد ما مات خالد وبقى فهد هو الملك رسميا. ومن لحظه استلام فهد للحكم وبدا ساعتها صاحبنا يقصقص ريش كل امراء آل سعود ويمكن اخواته السديريين من الدوله العميقه والاماكن والمناصب الحساسه في الدوله. وفي خلال 23 سنه هي مده حكم فهد كان السديريين اصبحوا هم الحيتان وبلعوا كل المملكه، حتى ان الملك عبد الله اللي جه بعد فهد في 2005 بحكم دوره يعني في ولايه العهد وما كانش سديري زيهم وما قدرش برضه يسيطر على الدوله وعاش ملك بس ملفات المملكه المهمه كان بيديرها السديريين السته اللي هم بعد فهد، لحد ما مات الملك عبد الله سنه 2015 وجه الملك سلمان. وقعد الملك سلمان سنتين كده يظبط في الكرسي ويخلع اي نفوذ لاي حد مش سديري. اصحى معايا الله يبارك لك. بس السديريين نفسهم بداوا يخلصوا في نفس الوقت تقريبا. شوف حكمه ربنا، مات سلطان ومات عبد الرحمن ومات تركي ومات نايف، وما فضلش من كل السديريين السبعه الا سلمان بن عبد العزيز واحمد بن عبد العزيز. الاصول والعقل والمنطق بيقولوا لو سلمان بقى ملك يبقى مين ولي العهد يا مؤمن؟ احمد بن عبد العزيز. راح سلمان هوب كرسي في الكلوب راح مطير كله وجايب ابنه ولي العهد. احمد قال له ايه يا عم انا اهو سديري معاك. سلمان قال له
بس يا بابا، السديريين دول كانوا خلاص زمان وخلص. اجيبك انا ولي العهد وانت اخر سديري عشان تبقى ملك من بعدي وانت اللي تورث عيالك، صح؟ عبط احنا يا عصام عنها. والامير احمد رفض يبايع محمد بن سلمان وساب لهم المملكه وراح عاش في لندن. بس يا مؤمن، وده يفسر لك سبب استحواذ بن سلمان على كل مناصب الدوله الكبيره، وده بكل بساطه لان السديريين بح خلاص وما بقاش عندي ثقه في حد، لحد ما عمل عملته السوداء في قنصليه بلاده في تركيا واستلمته الصحافه الغربيه وفضحته بقت اشهر من قناه السويس الجديده. فجاه بقى وفي يوم وليله نصحى نلاقي خبر ان الامير احمد رجع السعوديه وبن سلمان متحاصر في قصره، ومش بس كده، ده راجع كمان بحراسه امريكيه بريطانيه ومحدش يقدر يدوس له على طرف. الكلام اللي داير في الصحف العالميه ان بيتم ترتيب بديل لبن سلمان تمهيدا يعني لعزله من ولايه العهد. ولما سالت طب يعزلوا بن سلمان ليه؟ قال لك اصل مش ممكن المجتمع الدولي يسمح لقاتل ان هو يبقى على راس السلطه. طب بالنسبه للاخ ده ايه ظروفه؟ قاتل ده يعني ولا انت شايفه بيبيع سبح؟ طب وصاحب اكبر مذبحه تمت في تاريخ مصر الحديث في يوم واحد ده كان مع ميركل من يومين بيعمل ايه؟ كان بيجيب لانشون من المانيا. ممكن قوي يكون رجوع احمد عبد العزيز لامتصاص الهجوم من على بن سلمان والناس تقعد تستنى التغيير ويدينا ويديكم طولة العمر والموضوع يموت وما يحصلش حاجه، حكوا علينا يعني. وممكن يحصل تغيير بسيط كده، مثلا يعينوه في اي منصب يكون واجهه للمملكه زي وزاره الخارجيه مثلا، عشان يعني سمعه بن سلمان اللي باظت ومش هيقدر يواجه بيها زي ما هيواجه احمد عبد العزيز، ويفضل برضه بن سلمان هو الكل في الكل. وعشان ما بقاش متشائم فممكن برضه الامور كلها تتشقلب وفجاه نلاقي احمد عبد العزيز في يوم وليله بقى ملك او ولي عهد، وساعتها الخريطه كلها هتتغير. بس المحزن في الليله دي كلها بقى ان اي سيناريو من دول هيحصل فمحدش في السعوديه نفسها ولا الخليج ولا الدول العربيه مجتمعه ولا الشرق الاوسط كله يعرفوا حاجه لسه، ولا حتى هيبقى لهم يد فيه. اللي هيحصل يا مؤمن بيتكتب دلوقتي في مكتب ما في عاصمه ما في دوله ما لتحديد مصير شخص ما وتحديد مصيرنا كلنا وراه. الشخص ده هو اللي هيؤمر بوقف عاصفه الحزم بكلمه منه قريب جدا ويقعد آل سعود غصب عنهم مع الحوثي بعد ما اهلكوا مئات الالاف وشردوا الملايين من اليمنيين. الشخص ده هو اللي هيصدر قرار فتح الحدود مع قطر في القريب العاجل ويرجع السفراء ويرجع قطر الشقيقه الصغرى من تاني. اللي بيحصل ده مش جديد، ده بيحصل من قبل ما اجي انا وانت والجيل بتاعنا ده كله تقريبا. الجديد انه بقى على عينك يا تاجر واللي ما يشتري يتفرج. الجديد هو عورات الطواغيت اللي انكشفت قدامنا بعد ما كانوا بيمثلوا علينا الهيبه والوقار. الجديد انك بقيت غصب عنك فاهم كل حاجه ومصدوم لدرجه انك نفسك تاني ترجع تبقى حمار. الجديد انك تقعد تتفرج على فيديوهين ورا بعض، واحد لعضو في الكونجرس والتاني لامام الحرم المكي، وتبقى عارف ان عضو الكونجرس صادق واللي بيكذب امام الحرم. شكلنا كبرنا خلاص وعرفنا اننا مش زي ما كانوا مفهميننا اننا مركز الكون وراس الهرم. حصص الجغرافيا بتاعتكم طلعت فيروس وكتب التاريخ طلعت اكبر ورم. بطلنا نحلم برئيس حقاني او ملك عادل، بقينا واقعيين خلاص. كل اللي بنطلبه منكم يحكمنا ديكتاتور ماشي اوكي بس يكون محترم، بس كده. سلام عليكم. عسكرونا وعسكروا نيمونا اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكر التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له عسكرينا مسكينوا له عسكرونا وعسكروا نيمونا اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكر التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.